من منكم يعاني من الشخير أو يعرف شخص يعاني من الشخير؟ يا ترى هل هذه حالة مرضية أو أمر عادي؟ خلونا نسأل الطبيب المختص. موضوع الشخير مشكلة شائعة نراها عند الأطفال وعند الكبار. فيما يخص الأطفال عادة يكون السبب الشائع هو تضخم اللوزتين وتضخم اللحمية اللي موجودة خلف الأنف. بينما الشخير عند الكبار عادة ننصح الكبار بتخفيف الوزن، ومن الفحوصات هو إجراء منظار الأنف لنرى إذا في أي تضيقات في الأنف نتيجة انحراف الحاجز الأنفي أو تضخم في اللحميات، أو إذا في أي مشاكل في منطقة البلعوم والحنجرة.